السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب التريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على مشروع تحويل أو تغيير العملة من خلال سكراتش. إزاي إن أنا أقدر إن أنا أعرف سعر العملة أو أحول العملة ديت من عملة لعملة، من الجنيه المصري للريال للدينار للدولار لأي عملة أنت عاوزها. إزاي إن أنا أعمل مشروع بالشكل ده؟ طيب، في هنا حاجة بس مهمة قبل ما ابدأ الشغل. انا طبعا لما باجي اشتغل لازم بختار الايفنت او الحدث المناسب بتاعي، فدي كلها احداث عندي. طبعا الناس اللي بتشتغل بالاجهزة اللوحية، سواء كان بيشتغل بقى على الموبايل، سواء كان بيشتغل على التاب، الكلام ده بيبقى في مشكلة اوقات كتير. لما باجي اشتغل اقول له تعالى نشتغل من خلال ان انا اتحرك بالاتجاهات او الحروف او الارقام. طيب، فانا هنا انا هعمل البرنامج بحيث ان هو يتماشى مع ان انت لو هتشتغل على جهاز لوحي ماشي، لو انت هتشتغل على كمبيوتر او لاب مفيش اي مشكله. طيب، انا ممكن اختار واحد من الحدثين دول، انا هختار الحدث التاني ده. طيب، اول حاجه طبعا كالعاده ان احنا بنعملها يا شباب، ان احنا بنختار الخلفيه المناسبه لينا على حسب كل واحد، فانا هسيبها لاختيارك. طيب، تاني حاجه هبدا اضيف الكائنات بتاعتي. هضيف اتنين كائن للتحويل من الجنيه المصري مثلا الى الدولار، وكائن تاني اللي هيحول لي او اللي هسأله يحول لي من الدولار الى الجنيه المصري. هجيب بيبول، هختار ابي مثلا ايت، وابدأ اختار كائن تاني واخد دي مثلا، وهاجي هنا بس كل اللي انا هعمله ان اجي لدي هنا من الكاستمز واختار فليب هوريزونتال عشان يبدأ ان الوش بتاعه بس يظبط الناحية التانية. اختار بس الاول المظهر اللي انا هشتغل عليه، وليكن المظهر ده، وفي ده انا هاخد بتاع التفكير ده مثلا واخد ده. تمام. طيب، بعد كده انا كده عملت الاتنين كائنات بتوعي. طيب، انا عاوز احول مثلا من الجنيه المصري الى الدولار، واحول من الدولار الى الجنيه المصري، يبقى انا عندي العمليتين. طيب، هناخد اللي هو ابي اللي هي الكائن الاول، وهشغل بيها من الجنيه المصري الى الدولار، وبالتالي انا عندي عملتين. طيب، العملتين دي انت عارف المستخدم اللي هيستخدم المشروع بتاعك او البرنامج بتاعك هيحول كام او هيدخل رقم كام؟ لا، وبالتالي اوتوماتيك يبقى ديت عباره عن فاريبلز او متغيرات. هندخل في المتغيرات وابدا اعمل ميك فاريبل، واقول هنا مثلا الجنيه المصري، الجنيه المصري. اوكي، وادخل تاني هنا واعمل ميك فاريبل تاني واقول الدولار. طبعا هنا اجت بالغلط، فهنعمل كليك يمين ورينيم واكتب الدولار. طيب، تمام كده. اوكي، كده اصبح عندي في المشروع اتنين متغيرات اهمت. تبدا ان انت ترتبهم بالشكل اللي انت عاوزه، مفيش اي مشكله. تحطهم بس بمظهر معين بتاع، دي حاجه خاصه بك انت. طيب، يلا نبدا. احنا قلنا ان احنا ابي هتبقى تحول لي من، هتسال سؤال بتاع التحويل من الجنيه المصري الى الدولار. تمام. طيب، هنيجي نقول وقتين ابي هتشتغل الاحداث يعني الايفنت، فهاجي اقولها عند النقر على الكائن. يبقى هنا مش إلها لازم واحد يقول لي هضغط على العلم، مش بيأثر معايا. ايوه، ما عشان احنا قلنا هنا ايه عند النقر على الكائن. طيب، اول ما ابدا المشروع بتاعي عاوز ان القيم بتاعه الجنيه المصري والدولار تكون متصفره، وبالتالي هندخل في الفاريبل وهنجيب الامر ست، واجيب الامر ست، واجي اقول له خلي الجنيه المصري بدايته بصفر، وخلي الدولار بدايته برضه بصفر. يبقى انا كده صفرت الايه الاوامر. طيب، انا عاوز اقول لك بقى انت كمستخدم دخل لي بقى المبلغ اللي انت عاوز تشوف اللي قيمه التحويل بتاعه كام، وبالتالي هندخل في السنسنج واختار منه الامر اللي اسمه اسك، سؤال، واجي هنا اقول له ادخل المبلغ بالجنيه المصري، ادخل المبلغ بالجنيه المصري. يبقى انا كده بقول له دخل المبلغ اللي انت عاوزه بالجنيه المصري. طيب، هنا المستخدم طبعا اهوت لما اضغط على ابي اهوت بيقول لي دخل المبلغ. طيب، المبلغ ده عباره عن ايه؟ دي الاجابه بتاعته، وبالتالي الجنيه المصري اللي هو المتغير اللي فوق ده هيبقى عباره عن القيمه اللي هتنوضع هنا. طيب، يبقى هندخل في الفاريبلز واقول له ست الجنيه المصري
عباره عن الاجابه هنا، يبقى ديت عباره عن اللي هنا. يبقى هندخل في السنسنج واقول له ان الجنيه المصري هيتخزن فيه قيمه الاجابه. تعالى كده نجرب. اكتب هنا مثلا اي رقم، اي حاجه كده، واضغط على علامه الصح، اوتوماتيك طلعت اتخزنت فوق اهوت في المتغير بتاعي. يبقى كده اول حاجه كده تمام. طيب انا علشان احول من جنيه الى دولار، لو عندي 1000 جنيه وعاوز اقول سعرهم بالدولار كام، في الحاله ديت بستخدم عمليه اقسم الجنيه المصري على سعر الدولار فيديني الناتج. وبالتالي هنا هاجي اقول له من المتغيرات طيب وقيمه، اجعل قيمه الدولار عباره عن ايه؟ عباره عن عمليه حسابيه. وبالتالي طالما عمليه حسابيه يبقى ندخل في الاوبريتور ونختار عمليه القسمه اهيت اللي احنا قلنا عليها. طيب هنا انت بتقول لي هيبقى عباره عن ايه؟ عباره عن الجنيه المصري اللي هي القيمه دهيت، القيمه بتاعت الانصر اللي اتخزنت في الجنيه المصري اللي هي اللي فوق ديت، على سعر الصرف. وبالتالي هندخل في المتغيرات واقول له ادي الجنيه المصري على سعر الصرف، مثلا سعر الدولار كام؟ مثلا هنفترض 18 جنيه ونص، ادي 18.5. تمام كده؟ طيب انا كده لو انا كده خلصت المشروع على كده هينتج معايا وهيبقى 100% وهيشتغل. طب تعالى نجرب كده. اضغط على ابي، هتبدا تفتح لي القيمه اي حاجه واعمل علامه صح. بص كده حضرتك، ادي سعر الجنيه المصري اهوت. الجنيه المصري المبلغ اللي انا دخلته بيساوي كام؟ 53.2. طيب انا عاوزها تنتج وتقول الكلام ده كله. نعمل كده، نجيب اللوكس ونقول سي، ونقول هنا المبلغ بالدولار هو المبلغ بالدولار هو ايه بقى؟ اروح جاي عامل سي تاني واقولها انتجي قيمة الدولار. يبقى اجيب الفاريبلز واروح حاطط هنا الدولار. تمام؟ يبقى كده تمام التمام. طيب لو انا عاوز اعمل بقى المشروع بتاعي بشكل اكبر من كده كمان، اجي هنا على الاكستنشن، على الاضافات، واضغط على الاضافات واختار عندي امر اللي هو تكست تو سبيتش، اللي هو يحول لي الكلام الى نصوص. بس خلي بالك الريكواير بتاعه اللي هي المطلوب بتاعه يكون في ايه؟ في هنا واي فاي او اتصال بالانترنت. طبعا دي من خدمات امازون. تمام؟ هنضغط عليها. نفس كده لما انت بتدخل في جوجل وتحب ان هو يخليه يعمل لك ترجمه. بص عندي امر اسمه سبيك، اجيب هنا دي كده، احطها دي هنا، واجيب دي كده، احطها دي كده. ايه ده؟ انت عاوزه يقول ايه؟ ده ويقول ايه؟ انا عاوز اقول لك بص انا حطيتها لك مرتين هنا. دي كانت الجنيه المصري المبلغ اللي اتخزن هنا، فاكرين لما انا كنت بكتب اهو 89 ولا 8 ولا اي حاجه، كان بيطلع فوق هنا المبلغ صح؟ ايه رايك ان انا اخليه يجراه لك كمان؟ تمام؟ مش هيقولها له بقى، لا، هاجي هنا من المتغيرات الفاريبلز واقول له الجنيه المصري، يبقى تجرى لي القيمه اللي انحطت فوق. طب وتحت انت كان بيجرى لك مين؟ الدولار، يبقى هنا هيجي يجرى لي الدولار. يبقى هنا حضرتك كده هيجرى لك القيمه حتى لو فيها كسور لعند اخر قيمه او اخر رقم 10. لو ضغطنا عليها تاني كده نجرب 98 مثلا، 98 هتبدا هنا تنتج 98. وبعدين تبدا تعمل عمليه القسمه، تطلع الناتج اهوت والناتج اهوت 5.2 وهكذا. تمام؟ تبدا تجرى لك البتاع. تمام؟ يبقى كده انا خلصت من المعامله الاولى بتاعه ان انا احول من الجنيه المصري الى الدولار. طيب عاوز احول من الدولار ما انا حطيت الكائن ده تاني. طبعا انا كنت ممكن اعمل اتجاهات، لما اضغط على الاتجاه كذا يعمل وكده، بس احنا اشتغلنا عشان الاجهزه اللوحيه. فهاخد اعمل مضاعفه او تكرار للكود ده، اضغط كده واسحب واحطه على الكود التاني بتاع الكائن التاني. تمام كده. هاجي هنا في الكائن التاني اقول له لا، انت عاوز تحول بقى منين؟ من الدولار الى الجنيه المصري. طيب الاثنين متصفرين مفيش مشكله. هيبقى هنا ادخل المبلغ بالدولار، ادخل المبلغ بالدولار. طيب وبعدين هنا هيبقى القيمه اللي هيدخلها دي قيمه الدولار، يبقى الانسر عباره عن الدولار وهينتج قيمه مين؟ الدولار. طيب هنا هيبقى الجنيه المصري هيساوي كام؟ الجنيه المصري هنا مش هيبقى عمليه جسمه زي ديت، لا، ده هيبقى عمليه ضرب. وبالتالي هندخل في الاوبريتورز ونختار عمليه الضرب، وهنقول له هيساوي قيمه الدولار اللي هي القيمه اللي هنجراها هنا
قيمة الدولار في سعر الصرف بتاعه مثلا، وليكن زي ما قلنا الناحية التانية 18.5. تمام. طيب هو هيجي هنا يقول لي المبلغ طبعا بالجنيه المصري، المبلغ بالجنيه المصري او بالريال او حسب العمله بقى اللي انت بتشتغل عليها يعني. طبعا هنا انا عاوزه يجرى لي اللي الجنيه المصري، وبالتالي هناخد هنا من المتغيرات الجنيه المصري، الجنيه المصري. تمام. يبقى كده ادي المشروع اهوت. يبدا ان انا اعمل، طبعا بوقف المشروع، ابدا هنا التشغيل هنا ملوش لازمه لانه هو عند النقل. هضغط كده على الكائن، بيقول لي ادخل المبلغ بالدولار، ادخل قيمه الدولار مثلا 57 دولار، اعمل اي صح. ادي هنا خزن قيمه الدولار اهيت، وطلع لي فوق قيمه الجنيه المصري، وطبعا بيبدا يتكلم ويقول لي الايه القيمه. اتمنى اذا عجب حضراتكم المشروع ما تبخلش علينا باللايك، وما تنساش الاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.